مش عندك انت، مع كل واحد دايرة معاه ذكرى، كل واحد داير معاه souvenir، كل واحد مرفد لك الكرش، وكل يوم نشوفوا معك راجل زي انتي تهضري على راجلي. انتي خيخي فوحة سيبر فوحات هذوك تاع بكري هذوك. انتي تتكلمين على زوجي. انت يا راجلي كنت تشوفيه قدامك ما ترقديش في الليل حبيبتي. راجلي انت من هذاك النوع، puisque تعرفي راجلي باينة بلي كنتي تشدي تصاور تاع راجلي في التصاور تقولي له بوسني عمري. انت باينة من هذاك النوع اللي يكحل على التصاور، هاك في التصاور تقولي له بوسني عمري، تتخبي في الطواليت وتقولي له بوسني عمري، فهمتيني؟ حتى وإلا خدمت عليه شعب شبعة، على الأقل أني نضرب حاشاكم وحاشا قدركم، وسمحوا لي على الكلمة هذه، راني نضرب في قلوة شابة. انتي لا ديتي نم شباب، لا حياتك شابة، لا ويع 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 ولع شبدي. ايه ترفد تصويرته وتقولوا بوسني عمري. جعفر فريد، انت باينة تموتي على الرجال، ملي تنوضي وانت تهضري على الماكلة وعلى الرجال. انت هذه تعمريها ويزاهيو لك القطة، هذيك هي حياتك حبيبتي. تبغي انا نقعد دوكا نعيط، اني طلعتك ال compte قولي لي thank you. شوفي لالاك شحال راهي، شوفي لالاك، شوفي ال live، كحلي كحلي. شوفي مدام كنز حبيبتي، كي يهضروا الاكابر، كي يهضروا السلطانات، انتي يا الجارية روحي غسلي الماعن. هذاك هو مستواك، انتيا مستواك فريجيدير. سمحي لنا اختي، اصلا راني نخمج في روحي كي راني نهضر عليك. واللي غاطني قلت لكم راني نضحك برك، ما سبيتك ما خسرتك الهضرة ما والو، غير انت بغيتي تطلعي ال compte تاعك parce que طيروا لك ال compte الاول وبديتي يا لا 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 الاخرى وريتيه لهم، سوتك وريتيها، ترمتك وريتي كلش. راجلك طحنتيه اللي عنده قهوة، parce que انت يا راجل كنتو طول النهار نتوما النميمة والمشاكل مع الناس، دوكا ولاو رجال يقعدوا في القهوة تاع راجلك بابات ولادك ويتفرجوا فيك ويخزروا فيه. القحبه تاع مرتو. انا قحبه صاي، فهمنا بلا ما تعيطي يا اختي، ديري ميكرو، فهمنا. On a compris ma chérie، on a compris، كاع قحبنا وسطرنا رواحنا وكملنا وصاي. انت عاد بديتي القحوب، alors نعطيك نصائح في القحوب، لانه حنا حبسنا القحب صاي، شطحنا ورمينا المحارم. كي تكوني قحبه ما لازمش تقولي انا قحبه، كي تقولي قحبه يعني راكي باغية تولي قحبه، مازال ما تقدريش تكوني قحبه، parce que اللي يدير les passes ماشي قحبه. باش تكوني قحبه لازم تكوني لامه، انت ماشي لامه، انت سيحقه، فهمتي؟ انت غير سيحقه، وحده سيحقه تاع كاسكروت تاع ساندويتش يعطيك المصروف باش تعمري ال caddie، هذاك هو مستواك، فهمتيني؟ انا نعطيك نصيحة تاع قحبه قديمة، غادي تعطيك نصيحة يا القحبه الجديدة. كي تبغي تولي قحبه بشوية برك، تقحبي غير بشوية وضربي ال silence والطم وخدمي شغالاتك بلا ما يسمعوا بك الناس. راكي ديري في la pub روحك باش يجيو ينيكوك. القحب في لندن هاك كي دايرين، شكون اللي تجينيك كنتي غير اللي عروبي كيما انتي. عندي صحاباتي قحبات حاشاكم وحاشا قدركم، دوكا ولينا نتحاكاو. تشوفيهم la taille مخدومة والبزول مرفود والترام كيفاش والشعر كيفاش والعينين كيفاش والشفارتين كيفاش والدنيا كيفاش. تينيكوك بشحال؟ 40 pound، 50. كحلي كحلي ساسكا وقاعدي في الطرواكه تاعك وتشب تشب على تمك. لا نجي لك لندن، انا نجي نوقف لك قدام دارك. وانا نجيب لك la police تاع الصح يا الكلبة. ازيل خامجه، واش راكي دايرة؟ بالك تغلطي، اني قلتها لك. ولا ما تامنيش روحي شوفي غير في الانستغرام تاعي مع من ندور. تشب على تمك فوحه، انت تشذي باش توصلي هذه مازال تجري حبيبتي. انا ساكنة في pavillon، pavillon شريتيه بدراهمك، pavillon عطاتك الدوله. سلامات يا ابو الهوى، سلامات على بريطانيا المعفنه. pavillon عطاتولك بريطانيا، شريتي بدراهمك، انت ما شريتي والو، انت حدك شريتي فريجيدير والماكله. الجوع والنوع، انت جوع يا بعد قلبي. كحلي على 17 كا كحلي، شلي عينك تي طلعيني انتي. هذا هو اللي قالك علمناهم الصلاة سبقونا للسجادة. انت متتبعة تاعي، انت متتبعة تاعي، انت من العشاق تاعي، انت من عشاقي يا بعد قلبي، انت من العشاق، من المتتبعين تاعي، انت fan، انت t'es une fan révoltée. هذاك وحدك بالك تفهميهاش، فهمتيني؟ يلا كيفاش يقولوا فايحة يار تشذي. يلا روحي طبقي الزوار تاعك. Bon نبداو. انايا ما غاديش نعيط وما غاديش نصفق عليكم وما غاديش نوسخ ni فمي ni لساني ni والو، nothing. انا ما نخمش روحي، فهمتوني؟ واش راه دير هي؟ انا درتو بكري كي بديت السوشيال ميديا، هذاك راهم يقلدوا بك في الخطوات تاوعي باش يوليو كيما انا فقط لا غير، فهمتيني؟ ولي ما نتاثرش حبيبتي كي واحد يعايرني بالذريه، parce que انا على بالي واش كاين. علاش نتاثر؟ نتاثر من الحيوانات. انا عند النساء اللي عندنا الرجال يقولوا لنا تخدموا على رجالكم، وعلاش؟ Parce que ما نخدموش les passes. الله غالب عندنا رجال اختي، حتى ولا خدمنا عليهم المهم عندنا رجال نرقدوا معاهم في الحلال، ما يديوناش لاسبانيا باش ينيكونا. كل واحدة ومستواها حبيبتي، كل واحد voilà. حنا ما نشدوش طيارات على الرجال باش ونكريو الديور باش ياخذونا، ماشي كيف كيف، كل واحد ومستواه يا روحي. هم جاو la police يديو ولادي، عم بالهم فيلم الاخر واد الذئاب. يا اختي انا المستوى تاعي انا مع جماعتنا والمدني، انا راني في هذوك، راني في هذاك العالم هذاك الكبير. علاه نطيح انا روحي بخريه؟ قلت لك روحي لندن، اكيد نجي لندن حبيبتي ندير shopping، ما نروحش انا لعند الفوحه طول النهار وهي تخبز. نروح ندير shopping ونروح نشوف حكيم الحسين. حبيبتي الرد تاعي عليك، ضربتي live وقلتي انت تطلعيني، وانت شوفي live تاعك قداه وشوفيني انا قداه. OK فوق هذا الشيء انا ما نردش اكثر من كذي، انا ما نردش. انا حبيبتي ريبيكا وانت عارفه راحك انا وين، وانت يا بنتي وين. عندي 4 سنين في السوشيال ميديا، 5 jamais سبيت المتابعين تاوعي كيما سبيتيهم انت. في نهار واحد جمعتي وطبقتي كل شيء اللي درتو انا في 5 سنين في نص ساعة، فهمتي؟ انا رد تاعي حبيبتي ال compte تاعي تاع انستغرام ما بين الاوائل في الجزائر، ال compte تاعي سناب شات هو الاول في الجزائر، ماشي من الاوائل، هو الاول واقيلا. ال compte تاعي في التيك توك ثاني اكبر compte في الجزائر، في الجزائر كامل ثاني اكبر compte. الحب تاع الجمهور تاعي فتح لي الحوانت وشرى لي الديور ومعيشني لاباس بيا في راحة تامة. الحب اللي تلاقيته أنا والحب اللي تلاقيتيه انتيا لا مجال للمقارنة. انتيا مهبولة وتعيطي، هذا ما كان. الناس يجيو يتفرجوك باش تعيطي، نجيو نتفرجو. واش طيبت وواش راها تعيط. لا لا لا، كل يوم نهار انت تصفقي. على بالك بلك في الباكستان شكون اللي يدير كيما هاك؟ الزوامل، بنت الزامل. انتي يا خادة الكيلوط، انتي طول الليالي وانتي مع الرجال في les lives، طول الليالي وانتي مع الرجال في les lives. الى السوري طلعتي معاه، الى السعودي طلعتي معاه، الى الخليجي طلعتي معاه، الى وين ما كاين الزبالة طلعتي معاه باش يبعثوا لك الهدايا وتكسري البيض فوق راسك والزيوت، وطول النهار وانتي مزيره على صوتك. انتي طلعي لي ال compte تاعي انا لالاك ولي لعقلك. انا انتي، انا نجي نهضر معاك وانتي ما تحلبينيش. شوفي كي تكذبي كذبي كذبه مسقمه مدام، فهمتيني؟ كي تكذبي على الغاشو tu veux donner un genre. شوفوا نندب ترامي، تعرف شو نندب ترمتي؟ نندب قاعي. الى انا نجي انا نحلبك انتي، لا سنين في بلاصة، لا la taille، لا ترام، لا هضره مسقمه، لا ثقافة عامة. ثقافتك ال caddie وال frigo. واش ندير بيك انا؟ كي نبغي الفريغو نروح نهضر مع السيدة رزقي، نجي نهضر معاك انتيا.